السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. اليوم حبيت نشارك معكم هذو les tartelettes اللي déjà كنا وجدناهم في تحضيرات رمضان. انا نحيت الحبات اللي حن utiliser هم برك من ال congélateur وحندير quantité صغيرة. حنسحق كاس حليب حنديره في كاسرونه ولا هكذا طاوه. الا عندك بزاف ولا حبيتي ديري بزاف على حسب عدد الافراد، يعني تقدري doubler المقادير. هنا حندير المايزينا، voilà ندير مغرفه تكون معمره هكذا مايزينا. حندير سكر حوالي هكذاك زوج مغارف كبار، يعني يبقى حسب الذوق. voilà نحرك bien هذو المقادير وندير l'arôme هذه تاع ال fraise. voilà حنديرها فوق النار حتى يثقل لنا الخليط كيما هكا. نديرو لها مغرفه صغيرة تاع la margarine، نديروها في récipient هكذا ونغطوها ب film alimentaire ونخلوها تبرد. كي تبرد كيما راكم تشوفوا حنجي نضربها بال batteur، نطلعها شوية بال batteur. تقدري تزيدي لها la chantilly ولا تخليها هكذا. نعمر les tartelettes تاوعي، ندير فوقهم les fraises ولا الا درتي arôme banane ديري banane. ان شاء الله هذه الوصفة تعجبكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.